السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله اليوم رايحين نشوفوا الدرس الثاني تاعنا تاع لا بيولوجي سيلولار تحت عنوان لا ديفيرونسياسيون أبيكال et basale. صح. دونك واش لازم نعرفوا، واش لازم نخرجوا فاهمين من هذا الدرس؟ نعرفوا واش معناتها اون سيلول بولاريزي، نعرفوا وشنو هما هاد لي ديفيرونسياسيون اللي راح نهضروا عليهم، وشنو هو الدور ديالهم. نبداو بسم الله. قالك اون سيلول بولاريزي c'est une cellule orientée. La polarité cellulaire fait référence aux différences spatiales de forme, de structure et de fonction au sein d'une cellule. واش معناتها؟ كيما رانا نشوفو على اليمين خلية دائرية. خلية دائرية معناتها الجوانب تاعها هنايا كامل متشابهة. أما على اليسار رانا نشوفو خلية أخرى لكن عندها شكل مختلف. علاش عندها هذا الشكل المختلف؟ لأنه عندها جوانب مختلفة، ومن بعد نروحو نشوفو علاش. صح. واسمهم هاد الجوانب؟ دونك عندنا الأول سي لو بول أبيكال اللي يكون en contact مع la lumière دونك الداخل تاع هذاك العضو. عندنا لو بول لاتيرال الثاني اللي يكون en contact مع une autre cellule دونك بين خلية وخلية. وعندنا لو بول بازال اللي هو يكون en contact مع la membrane basale مع le tissu conjonctif ومن بعد يجو les vaisseaux sanguins دونك يجي يرتبط مع الدم. صح. هاد دوك وين نصيبو يعني هاد النوع ولا هاد الشكل من الخلايا. صح. دونك نبداو اليوم نقراو نشوفو لا ديفيرونسياسيون ابيكال اي لا ديفيرونسياسيون بازال. نبداو بالابيكال. صح. دونك في الابيكال نسموهم لي ميكروفيلوزيتي. واش معناتها هاد لي ميكروفيلوزيتي اي وين نصيبوه؟ صح. دونك عندنا لو بلاطو ستريي اللي نصيبوه في لي سيلول انتستينال، عندنا لي بوردورون بروس اللي نصيبوهم في لي سيلول غينال، وعندنا لي ستيريوسيل اللي نصيبوهم في ليبيديديم اللي هو يكون في الخصيتين. فوالا. صح. دونك حتبان لكم شويه فلو، دونك دوك نبداو نشرحو ان شاء الله وتفهموها خير. لي فيلوزيتي انتستينال كنا قرينا ديجا في السهام في سنة رابعة، قرينا المعي الدقيق وكيفاش يصرى الامتصاص تاع الأغذية ايتو. دونك هنايا سي لا ميم شوز، هذا واش رايحين نشوفو. صح. درنا اون كوب دانتيستان دونك قطعة من المعي الدقيق تاعنا، شفنا فيه هاد الانتناءات اللي هما لي فيلوزيتي. كي نزيدو نتعمقو في هاد لي فيلوزيتي نصيبو فيهم دي سيلول خلايا. هاد الخلايا واش فيهم الفوق؟ فيهم لي ميكرو فيلوزيتي كما راكم تشوفوا هنايا. ورانا نشوفوهم كامل عندهم نفس الحجم ونفس الحجم. فوالا. وبمستوى واحد، ما كاش وحده كبيره على وحده. دونك كي راهم بنفس الحجم نسموهم لو بلاطو ستريي كامل كيف. Voilà, donc le plateau strié se caractérise par des microvillosités parallèles entre elles, régulières en largeur et longueur. طول كيف العرض كيف وجايين وحدة قدام وحدة. صح. دونك علاش عندنا هذا في المعي الدقيق تاعنا؟ هذا راح يسمح لنا امتصاص للأغذية. دونك باش لا سورفاس ديشانج تاعنا المساحة تاع الامتصاص تاعنا تكون كبيرة، ومنه يصرالنا امتصاص تاع الأغذية. كيما رانا نشوفو تاني في هاد التصويرة هنايا. دونك هادي اون كوب تاع هادوما الانتناء تاع لي فيلوزيتي. اون كوب. دونك رانا نشوفو فيهم الداخل هادوما الخيوط. وشنو هما هادو الخيوط؟ نسموهم لي فيلامون داكتين.
سموهم لي فيلامون داكتين. يعني علاش هادوما الانتناءات راهم عندهم يعني اون فورم باينه، عندهم شكل باين، راهم واقفين هكذايا. هادوما لي فيلامون داكتين هما اللي راح يمدوا لهم الشكل ديالهم. دونك عندنا شاك فيلوزيتي فيها، وهادوما لي فيلامون داكتين يتلاقاو من تحت ويمدوا لنا واش نسموه لو بلاطو تيرمينال. فوالا تري بيان. دوكا نروحو نشوفو لي سيلول غينال. لي سيلول غينال قلنا فيهم لي بوردور امبوز. واش معناتها بوردور امبوز؟ دونك في لا بارتي بيريفيريك تاع لي سيلول غينال لي وتاني في لي سيلول سي لي سيلول تيوبولار. دونك نصيبو هاد لا بوردور امبوز. دونك فوالا كي نروحو نشوفو الصورة هنايا كي نديرو الاختلاف بين لو بلاطو ستريي و لا بوردور امبوز. شوفوا لو بلاطو ستريي راهم كامل متوازيين، كامل نفس الحجم نفس الطول ايتو. باغ كونطخ منا في لا بوردور امبوز عندنا اطوال واحجام مختلفه، صح. دونك لا بوردور امبوز est un des différents types d'organisation des microvillosités au même titre que le plateau strié et les stéréocytes. Kif kif. هما كامل c'est des microvillosités. Ce type de différenciation apicale des épithéliums est retrouvé de manière caractéristique au niveau des cellules de tube contourné proximal du rein. Contrairement au plateau strié, leur organisation n'est pas régulière. Voilà, donc راهم عشوائيا ماشي منظمين كيما لو بلاطو ستريي. فوالا دوكا نروحو نشوفو او نيفو دي بيديديم قلنا في الخصيتين. دونك هادوما الخصيتين وهذا ليبيديديم اللي راهم الفوق. دونك هادوما سي دي زانفاجيناسيون، دونك نسموهم دي زانفاجيناسيون لي ميكروفيلوزيتي كامل. هادوما بصح نسموهم اون بانسو. شوفوا كيفاش راهم خادمين هنايا كي نقارنوهم بين لا بوردور امبوز. هادوما راهم اون بانسو. فوالا دونك ونصيبوهم تاني في لو كوندوي اوديتيف تاع الاذن. Voilà. Les stéréocyles sont des expansions cytoplasmiques ramifiées, longues, fines et immobiles, contrairement aux cils vibratiles. Présentes au niveau du pôle apical, bien sûr, donc le pôle apical, les différenciations dialo. Voilà, présente au niveau du pôle apical de certaines cellules épithéliales semblables à des microvillosités, ça sont très longues qui s'agglutinent en pinceau comme dans l'épididyme. Voilà, يعني هذا مثال برك، يعني رانا نعطو أمثلة برك نقدروا نصيبوه في l'épididyme هاد النوع تاع لي ميكروفيلوزيتي. دونك هكذايا نكونوا شفنا لا ديفيرونسياسيون ابيكال. دونك شفنا في لي سيلول انتستينال هادوما لي ميكروفيلوسيتي يكونوا على شكل بلاطو ستريي. علاش؟ باسكو يكونوا كامل قد في الطول في العرض ووحده قدام وحده مستفين. وشفنا ثاني وشنو هي الحاجه اللي حتخلي الانتناءات ديالنا هادوما لي فيلوزيتي عندهم نفس الشكل، بلوتو يعني عندهم شكل معين. دونك قلنا سي لي فيلامون داكتين ورايحين يجتمعوا لنا من تحت ويعطونا لو بلاطو تيرمينال. شفنا مثال اخر في لي سيلول غينال، شفنا عندنا لا بوردور امبروز. علاش سميناها بوردور امبروز؟ باسكو ماشي متشابهين، دونك الاطوال تاعهم مختلفه، العرض ديالهم مختلف كونتريرمون او بلاطو ستريي. هنايا ما قلت لكمش باللي علاش عندنا هادوما في لي سيلول انتستينال رايحين ياسوريو لا غيابسوربسيون. دونك حنا على بالنا باللي كي باش يكون عندنا في الاخر البول قبلو راح يكونوا عندنا دي غيابسوربسيون تاع الماء تاع الصوديوم الاخر اللي عاودوا يوليو في الدم ديالنا. دونك في هاد لي سيلول هما اللي رايحين يديروا هاد الخدمه. وشفنا اكزامبل واحد اخر، شفنا لي ستيريوسيل اللي يكونوا باغ اكزومبل في ليبيديديم. قلنا باللي عندهم اون ستركتور اون بانسو. فوالا اون بانسو.
Très bien. دوكا نروحو نشوفو la différenciation basale. Donc هداك اللي جاي من تحت كامل. Le cytoplasme du pôle basal de certaines cellules s'invagine en formant plusieurs cavités. كما رانا نشوفو هنايا من تحت عندنا هادوما الانتماءات كيف جايين للداخل. دونك ديرنا كوم سي دي كافيتي حجرات. دون سي كافيتي هادوما واش نصيبو دي ميتوكوندري كيما راكم تشوفو هنايا. دي ميتوكوندري allongées s'alignent dans l'axe des replis de la membrane plasmique. دونك نصيبو هادوما لي ميتوكوندري علاش؟ احنا على بالنا كي يصرى الامتصاص تاع المغذيات في المعي الدقيق كاين اللي يجوزو هكاك وكاين اللي لازم لهم لا تي بي باش يجوزو، كاين عندهم لي ريسبتور اي تو. دونك هاد لي ميتوكوندري هادوما رايحين يعطونا الطاقه اللازمه لبعض المكونات باش نخلوهم يعبروا المعي الدقيق ويروحوا للدم. فوالا دونك ان شاء الله تكونوا فهمتوا معنا واش معناتها اللي هادوما لي ديفيرونسياسيون. دونك شفنا لي ديفيرونسياسيون ابيكال يعني من الفوق كامل واش يقدر يكون عندنا. دونك هادوما لي ميكروفيلوزيتي. لي ميكروفيلوزيتي اللي يكونوا على شكل بلاطو ستريي كيما في الخلايا تاع المعي الدقيق، يكونوا على شكل بوردور امبروز كيما في لي سيلول غينال، ويكونوا على شكل قلنا اون بانسو كيما في ليبيديدي. دونك هادوما هما لي ديفيرونسياسيون ابيكال. شفنا ديفيرونسياسيون بازال اللي هي من تحت يكونوا عندنا هادوما الانتماءات اللي جايين للداخل ويكونوا فيهم لي ميتوكوندري باش يسهلوا لنا الامتصاص تاع المغذيات اللي تحتاج الطاقه. فوالا دوكا في الحصه الجايه ان شاء الله نروحوا نشوفوا لي ديفيرونسياسيون لاتيرال يعني بين خليه وخليه. يعني كما راكم تشوفوا هنا في الصوره نعطي لكم نبذه مسبقه. دونك بين خليه وخليه هنايا رانا نشوفوا هادوما اللي راهم دايرين بالاحمر وواحد اخرين ما راهمش يبانوا. نشوفوا شنو هو الدور ديالهم وعلاش كاين هادو وكيفاش يكون لو كونتاكت بين خليه وخليه مجاوره لها. فوالا ان شاء الله تكونوا فهمتوا معنا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ميرسي.